انا اعذروني، هالايام الشيخ ظافر حالته تعبانة، من مات ابوي الله يرحمه لحد الان حالته كلش متدهور، فاعذروا شوية عصبي، ازمة وتحدي. يا اخوي هاي سهلة، وهو كبيرنا واحنا لازم نتحمله، واحنا هسه نترخص ونرفع الزحمة. حياكم الله. يا الله. يا الله، هلا بك. شيخنا صديق كذي كان انت شيخ كبير علينا، ولك ناسك ووادمك وهيبتك، شلون تخلي شيخ ظافر هيك يحكي وانت ساكت؟ تحكي صدق انت؟ ولك انت ما شفت عيونه قابه شرار؟ ولك هذا وراه 30 كفاك، اذا يقبون علينا يحبسونا حبس. انت تحكي صدق؟ يا اخي انت مو شيخنا كبيرنا، ليش سكتت له؟ ولا قد اسكت هسه، انت شو تعرف انت؟ دا اسكت. امشي عم امشي. ها ابوي الله يساعدك. حياك الله. وين كنت؟ والله يا ابوي كنا يم شيخ ظافر وبعيونه شر.